عليكم الزوف الاول. اليوم ندير لكم تيكربابين تاع سبانين كيما نقولوا حنا، طلبوهم الخوا عندنا مني. راني دايرة هنا في هذه في القطعة. انا ما عنديش بزاف افراد العائلة تاوعي، ماشي بزاف. عندي شوية عدس، بصله متوسطه هكذا مسكرفجه. انا نحب ندير شوية كرافز، شوية زيت، ندير لها شوية ملح هكذا، شوية راس الحانوت، شوية راس الحانوت داخل المرقه هكذا، شوية راس الحانوت. نستعمل هادو شوفوا la marque، هادو les épices ملاح. ندير شوية طوماطيش مصبره، ندير شوية فلفل عكري، كذا. نخليها هكذا. donc تعاود خص قفايليت خدمة شوية العدس. تينيك ساعة تاع لوبيان من العيون، تسخن تاع لوبيان تني تبركان تيني ساعة ناكلي لوبيان من العيون. نكون خدم غير الخضرة، وين الخضرة غير كرواسه كنت تخدمها خدمة خدمت غنس الخضرة نكسيه في تخدمه العدس، كان العدس وحدس العدس تيبصلت، شوية طوماطيش بواط، شطوحي فلفله زكوا، شطوح الملح، شطوح الزيت، اتجغ من في سكرت وين غنين تجغي la farce نيا تسبانينيا. donc كاين تورا ويا تجغ سرنو غنان سكرا شطوح الكرافوز تورا السمير غنان من حنا bien sûr تجغي كان هي غدا تمرقه. هات هي حاجة vite vite. مكثر ماسيكا، je passe bonjour ماسيكا. ثنايد خدمة داك الحاجة نتا تشيخات الحاجة vite fait تايد زمرات n'importe في شيخ انا في كيخدم لك برا الحاجة سهلة تدخل لك الخدمة ال moment تفرزوك تا وكا الدري شادرونت الحاجة سهل مليح مليح. voilà هات هي تمرقه هات تجي غادي يو. ومن بعد نقول نكمل نمشي نخدم السميدنيا. ولينا البنات نديرو هذيك ديكور بابين الخليط تاعو. عندي سميد normal اللي ديريه الكسرة، عندي نعناع يابس، عندي ثوم، شوية ملح، شوية عكري، شوية فلفل كحل، شوية راس الحانوت كما العادة، عندي زيت الزيتون هكذا. عندي 3 كيسان تاع السميد، نديرو كاس ربع كاس زائد شوية باش يجيو هشاش. ما ديروش بزاف sinon ينحلوا داخل المرقه. donc خمس 3 كيسان سميد، ربع الكاس الزيت وزمور، رنويه سكا شطوح الملح، شطوح الفلفله زكوا، شطوح الفلفله بركان، شوية فلفله بركان، شوية فلفله زكوا، نعناع قران، تيسكرت ثاني وين بغانا normalement خدم الناس تسد يغويل comme الربا تحبين راه تحبين راه. donc تستخدم غير ثاني بغانا تستخدمي تستخدميت. راني غسل ربع كاس الزيت كي تدنيا رويختي هذا كاين الوحيد هذا ماشي كموك. وبعد واش راه تتجمع غادي تجمعها في المرقه، هو المرقه صاد شي طوح ديال باش غادي تجمعها. هذاك صاد المرقه ندير لها السطرنجه وتحط روزماري غادا برغه. كي جمعتها هذيك المرقه هذا الخليط كيفاش جا كيما la pâte. دوك ندير هكذا بيديا، اللي يحبوها ديال كبار يديروها كبار، sinon نديروها هكذاك صغار. بعد ندير لكم هذيك بالخضره الكبير، نديرو نكمل الطريقة ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نديرو لها. المرقه راهي وجدت، ديكور نتاعي هاي وليك وجدتهم. دوك نقص الغاز مليح، دوك نرميها وحده وحده هكذا داخل القدرة هكذا. ومن بعد نديرهم يخليهم يطيبوا هكذاك 10 15 minutes. نغلق عليهم الناس، من بعد نديرهم نشوفوهم في الطبق التقديم، نخليهم يطيبوا. الطبق تاعي تيكربابين واجد. هذا درت له شوية المعدنوس هكذا برك للتزيين مع الفلفل المرقد. على المرقه تاعو لازم تكون ثقيلة هكذا. هاوليك تيكربابين، voilà هاني شهيتكم في الجنة. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.